ضعفت. عايشك. قاعد نعمل في keto diet، قاعد نعمل في intermittent fasting. عندي عام ماتش ناكل خبز بخير بخير. عندي 372 يوم ما هبطش فيديو على الشين هذايا، معناتها فوق العام، فوق العام عملت شيء و ما عنديش raison، لا عندي raison، فهمت؟ وهذايا ماذا بيا شنو نحب، ما عرفتش كيفاش ندخل، فهمت؟ كي خرجت وعرفت كي عبارة واحد كلمك وانت باش ترجع له تليفون، اما فاتوا جمعه ولا جمعتين وتحب تكلمه، اما تلمو حاشم، الا انت ما تكلمتش، الا صعيب باش تجي تاع سلام، انا تو صعيبة باش نجي سلام، فهمت؟ عندي 372 يوم ما هبطش فيديو، like subscribe، فهمت؟ صعيبة شوية، نحس روحي مع ناس تو، مع ناس. هاسيلو خلينا نمشي نعمل petit déj وبعد لك باش نفسر لكم كل شيء، فهمت؟ يلزمني نقص بالفهمته. ايش تحب بوي؟ تحب معجون، تحب البسكوت كاكاوية، تحب الزبدة كاكاوية، هاكا زوزة، هاكا موسى، ما تبداش تلحس عاد بيدك بفمك، تحط الموس في فمك، عندي موس برك. أنا ما أعرفها باهي. باش نغطي الصخرة. دايما ما عندهمش petit déj هما في القهاوي. عادي كل كلام زايد، اما نعمل بيب كالعادة. شباب نقعد معاك فيديو كامل بيب بيب بيب. تعرف حبيت هكا نصور هكا بالفي وكل شيء، ما غلط، طقس خايبك تشوف الصحاب خلينا نمشيو ندخلوا داخل الخير نحكيو بالحق. شو مانيش باش نطول عليكم برشا في الفيديو هذه، فهمت؟ هذه ال introduction تاع ال introduction، فهمت؟ العام هذايا مرضت مرض ما نعرفش شنو، قبل رمضان وبعد رمضان، وحطت لي برشا stress و mentalement مانيش مريقل، اما الحمد لله، فهمت؟ الحمد لله تشوف، الحمد لله الحمد لله. تعرفت على ma meilleure amie. La femme de ma vie لميا. خطبنا في اوت. اليوم الخطوبة متاع فتحي. Unlock من داخل فتح. Unlock unlock please unlock please. ايش قلت لي؟ خبز قطو. قطو. اي اي كعب بسكوت. مزيانة الخبزة. اي مزيانة. عندك stress؟ لا لا. ها؟ مسيق الاخر دقيقة ولا بعدين. خليها عطاك. هذا اجبابي انت توا؟ ما نبابي stress stress. شكون ورانا؟ هيك بابا روح définitif لتونس، تو قاعدين نحضروا في projet juste مش publicité هاي خاطر طقس خايب ومازلنا ما كملناش، اما مش معناتها نحب نوريكم كي juste كي كملنا، نحب نوريكم ال trajet وال progrès والمرمى والتمرميد وكل شيء، فهمت؟ تو نوريكم المرة الجاية وتنقل لكم المرة الجاية، ربي يسهل في كل شيء. شنو اخر؟ اسمعني، ما نقعدوش نكذبوا على بعضنا برشا. ال partie اللي شفتوها لداخل ذاك البارح مش اليوم، فهمتك علاش لبست فرد تريكو، فهمت شكون quoi. حسيلو باش نكمل لكم الحاجات اللي صاروا ولا انتم ما لكمش بيهم. ما انا احنا impulsifs احنا، فهمت؟ ما نخموش. شرينا زوز كلاب، لا مش واحد، مش واحد، جا واحد لهوة. شرينا زوز كلاب، واحد مالينوا واحد دوبرمان، عمرهم شهرين 3 شهور، يعملوا كيف. ما bien sûr ما خممناش في المستقبل وكل شيء، donc هما توا البيع. Donc شكون intéressé في مالينوا ولا دوبرمان عمل لي message، اكتب لي message. ما شاء الله عليهم، يفهموا الهولندي، يعني نقول لهم zit وهما يقعدوا، فهمت؟ Incroyable، incroyable. يفهموا بالهولندي، وكي تعيط عليهم يفهموا، يخافوا منك، فهمت؟ سبحان الله، ذكي ذكي ذكي. هوني في الدار يسمعوا الكلام. هزيتهم مرة معايا الغابه، فهمت؟ قلت خلينا نمشي، فهمت، نفرهد معاهم وخليهم يعملوا تواليتهم وين يحبوا. فضايح حسيلو، فضايح فضايح. حسيت الكلاب شريتهم البارح وما يعرفونيش انا شكون. ايجا ايجا. انبح. اه هاي، ايجا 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 هوني. والله من الدار ما فماش سلامي، لا سلامي لا مقرونه لا حد شيء. ايجا، اسمع كلام، ايجا. هم مش كلابي. ايجا، برا جيب خوك الطحان، برا جيبه. قول له روح، ولا ما فماش مقرونه، لا ولا فماش مقرونه. هاي bye bye، ايجا. وان شاء الله المرة الجاية باش نعمل لكم فيديو معناتها بالحق على ال plan وعلى ال projet وعلى كل شيء. اما تو نجم هكا juste نوريكم البلاصة وين باش تجي ال projet، فهمت؟ Espace كبير هكا. بابا مغروم ب les plantes و les cactus ونخل وكل شيء. هذه تاع ال banane ظهر لي، بونون، فهمت؟ غادي فما terrain tennis غادي من تالي. شو ما نكذبش عليكم، نعرفش الفيديو وين وصلت، خاطر bien sûr فما des فيديوهات اخرين باش نركبهم في الفيديو هذه كيما شفتوا، فهمت؟ حاجات قدام. توحشت باش نعمل فيديوهات وصعبت ياسر عليا بعد عام كيفاش باش نبدا اول فيديو. ياسر قعدت نصور ونفسخ، نصور ونفسخ، فهمت؟ اما juste هكا حبيت نحط فيديو بتاع شنو الا صار ولا صاير ولا حاجة هكا. ان شاء الله باش نكون actif اكثر، خاطر بالحق حاجة نموت عليها وحاجه كل نهار نتوحشها، juste ظروف. هيك. Bye bye.